طرحت منظمة تقييم القدرات 4 سيناريوهات مرعبة لخطر كارثة بيئية يمكن أن تحدث في أي يوم في خزان صافر الذي تمنع ميليشيات الحوثي الوصول إليه في البحر الأحمر. ورفض الحوثيون طلبات الأمم المتحدة لتفتيش السفينة، وإن الافتقار إلى صيانة الناقلة صافر بشحنتها المقدرة ب1,148,000 برميل من النفط مارب الخفيف يجعل السيناريوهين محتملين بشكل متزايد. ورجحت المنظمة في تحديثها الأخير أن يكون هناك تسرب نفطي هائل أو انفجار خزان صافر. وتوقعت المنظمة تضرر 670 ألف شخص عن طريق الانسكاب و20 مليون دولار تكاليف التنظيف اللاحقة، ومن المحتمل أن تغلق الموانئ لمدة 2 ويتم حظر 50% من مصائد الأسماك، وخسائر صناعة الأسماك قد تتجاوز 150 مليون دولار لمدة 5 سنوات. وفي حال انفجر خزان النفط الخام سيكون أكبر بكثير من التسرب، والآثار ستكون طويلة الأمد، وقد يتجاوز السكان المتضررين عددهم 6,200,000 نسمة في اليمن و350,000 نسمة في السعودية، وقد يعاني حوالي 185,000 مزارع من الخسارة المقدرة ب4 ملايين دولار، إضافة إلى تلوث أكثر من 5,000 بئر للماء.